واحد سولف الله يرحمه توفى، يقول انا رحت على وقت قبل السيارات، قبل يقول خطبت هم روس عرب يعني، يقول خطبت منه وزوجني بنتي. يقول انا اول وكان الناس يتزوج ويمشي ما يدخل دخله عند اهلها وكذا ويعني شيء، فيقول اخذتهم ومشيت. يقول بين اهلها وبين اهلي مسافه يعني ممكن يوم وليل. يقول والله كانها اخوي معي، ما هي بزوجه. يقول اللي قينا تجي هناك وجه، يقول انا اقط عليها كلام، هو ذكي الرجل ورجل، اقط عليها كلمات بشوف ردها وشو. يقول كل ما قطيت كلمه يجيني كلمه تشرح صدري. تشرح صدري. يسر الله امرهم. يقول كل ما قينا رميت عليها كلمه قال كان معي اطيب الرجال كلام. يقول حبها دخل قلبي. يقول رحت جيت اهلي وتزوجنا. يقول سبحان الله هالمرة من كثر ما اغليتها خفت عليها من الموت. الله من الموت. الموت ما عندي فوت جاي. يقول سبحان الله شيء النبى طيب والعرف طيب وذقف في الكلام وذقف في الشغل. ويقول سبحان الله، يقول سبحان الله الشيطان دخل عقلي ان هالمره ما تبقى لي ابد. وسوس. ايه. يقول يوم جاء، يقول احنا يمكن قبل الحج 6 شهور 8 شهور قالت ابن حج. قلت احنا حج. عاد انت وحج مشينا. ايه. يقول يوم جينا مكه الناس يقول والله اني اذكر الكلام هذا ربعنا الى الان يروحون يوم يجون من الحج لهم مرضى صح؟ يجيهم كان في اوبيه اول. يقول يوم جينا في مكه ويجي عليها حمى. حمى. ايه. قال تقعد وقلبها وتوفى. ماتت في المكة. الله يجعلها. قال ودفنها في مكة واجي على ذلولي. ما رحت لأهلي، رحت لأهلها. يقول يوم جيتهم لا هي ما هم معي. شوف الناس يعني. يقول ما سألوني. قال أبوها يذبح الذبيحة وانت عشى. يقول لي البيت فيه قاطع بيننا وبين امها. قال يوم تعشينا الناس تعشى بدري يعني ما فيه تعشينا. يقول والنار تمست شوي يعني قبل النوم ما عاد يحطون حطب زي. يقول ابوها عندي يقول فلانة تطلب كالحل. الله المستعان. قال ايش فلانة الله يرحمها. تعال الصوت شوية يا شباب. فلانة الله يرحمها تطلب كالحل. يقول أذن أمها من جيت أي كلمة تطلع مني في ذنها مركزت علي وش أقول تحرى حاسة. إيه. يقول من يقول وراء يقول السناح أبو صالح ولا القاطع. إيه وراء. قال من طلعت كلمتي لي في ذن أمها. يقول قلت فلانة رحمة الله عليها. يقول قال الله يرحمها. يقول أبوها وسكت. قالت أمها صاحت كذا. قال هو قبلها. قال لا أسمع ولا أسمع. هذه الله أخذها. اللهن إليه راجعون. إيه. الله يرحمها. قال وأنا قال ها عوضها أختها. يقول قلت تراني ما حبيت شيء أحد فوق الأرض مثل حبي لها البنت. ما حبيت شيء. من حظها. إلا هالحرمة واخذها الله مني وأنا راضي بقضاء الله وقدر. قال عوضها أختها. يقول أبوها عوضها أختها. يقول أختها. يقول وأنا أخذ أختها. يقول أم أخذت أختها اللي تسن عندي رجال ما هم مثلها تراوسني في الكلام ونوبت لجاح الضيفة بدون إذني. يقول أم يعني الحين بس عاد شيخ سلام عليكم.